وفي هاد لا ديمونستراسيون غادي نحاولو نهضرو على لي زانيماسيون في اون ابليكاسيون اندرويد. داكور. دونك هنا بالنسبه لأون انيماسيون في اون ابليكاسيون اندرويد نقدر ندخل فيها الالفا سيتادير لا ترونسبارونس، بمعنى نقدر نبدل لا ترونسبارونس ديال واحد لوبجي. داكور. اولا نقدر نحركو سولون لاكس ديال لي زيكس، اولا سولون لاكس ديال لي زيغريك، اولا نكبرو نجبدو في العرض سيتادير سكال اكس، اولا سكال ايغريك نقدر نجبدو في الطول هكا. داكور. دونك هادو هما لي بروبريتي اللي نقدر نبدلهم في وسط اون انيماسيون اندرويد. داكور. دونك غير هنا واحد القضيه بالنسبه لا ترانسلاسيون سولون لاكس دي زيكس راه العكس، سولون لاكس دي زيغريك راه العكس د المات. سيتادير الا هودت هكا راني كنهضر على ايغريك بوزيتيف، وإلا طلعت هكا راني كنهضر على ايغريك نيجاتيف. بالنسبه للاكس بحالو بحال الماط، الا مشيت في هاد لو سونس راني كنمشي في الاكس بوزيتيف، وإلا مشيت في هاد لو سونس راني كنمشي في الايغريك نيجاتيف. داكور. دونك هنايا غادي نحاولو ننطلقو من واحد ليكزومبل باش نفهمو مزيان، بما غادي نحاولو نابليكيو هادشي في واحد ليكزومبل. دونك غادي نمشي لاندرويد ستوديو، غادي نكري ان بروجي جديد. دونك فايل نيو بروجيكت. دونك غادي نختار امبتي اكتيفيتي، نسميه مثلا انيم تيست. دونك انا في هاد ليكزومبل غادي نحاول نانيمي واحد ليماج فيو. دونك نقدر نانيمي اي اوبجي، بمعنى في وسط لاكتيفيتي نقدر نانيميه. نقدر نانيمي تكست فيو، نقدر نانيمي بوطون، نقدر نانيمي اي اي فيو الا بغيت تقدر تانيميها. غير انا غادي نحاول نخدم على واحد ليماج فيو. دونك هذاك ليماج فيو السورس ديالو غادي نجيبو من هنا، هو هاد ليموتيكون هذا. غادي نحاول نخدم بهذا. دونك غادي نعمل له كوبيي، وغادي نمشي للبروجي ديالي، وغادي نمشي لابارتي ديال لي ريسورس في الدراوب، غادي ننزلو هنايا، نعمل له كونترول في. دونك نخليه بهاد السميه ايموجي بوان بي ان جي مثلا. داكور. دونك غادي نمشي دابا للاي اوت ديالي، ها هي. دونك غادي نخدم ديما بهاد لا تكنيك ديال الكونسترينت لاي اوت. دونك غادي نجليسي واحد ايماج فيو هنا. دونك هنا غير كتجليسيها كيعطيك تختار السورس ديالها. دونك السورس ديالها هي هادي. دونك غادي نصغرها شويه، وبيان سور خصني نراكورديها من كاع لي كوتي، لحقاش راني خدام بهاد لا تكنيك ديال الكونسترينت لاي اوت. داكور. دونك هنا ما ننساش نعطيها واحد الاي دي، لحقاش غادي نحتاج نمانيبيوليها باغ لا سويت. داكور. دونك الاي دي اما نجي نبدلو هنايا، اولا نمشي للكود. داكور. غادي نجبر هذيك الانترفاس ديالي، الكود ديالها هو هذا. داكور. دونك هنايا في الاي دي تقدر تبدلو هنا، مثلا اليد انا نعطيه اي ام ونسجل. وكما كتلاحظ السورس ديالها راه هي هذه اللي كاينه في الدراوب، سميتها ايموجي. داكور. دونك هو الاي دي راه تبدل هنا كما كتشوف. دونك انا غادي نرجع دابا المين اكتيفيتي ديالي لا كلاس جافا، لحقاش كما قلنا لي تريتمون هنا كديكلاري الانترفاس او نيفو ديال لو فيشي لاي اوت. هاد لو فيشي اكس ام ال كديكلاري فيه الانترفاس، مي الا بغيتي تبروغرامي هادوك لي زيليمون خصك ترجع لا كلاس جافا. دونك اول حاجه شنو كنعملو، هما هادوك لي زوبجي اللي بغيت نمانيبيوليهم خصني نتعامل معاهم على اساس دي زوبجي. بمعنى هادوك لي باليز اللي عندي هنايا بحال هادي نورمالمون، هاد ليماج فيو سي اون باليز بحال الا كنرسم لاش تي ام. مي في جافا ما يقدرش يمانيبيوليها سو فورم دو باليز، مي خصو يردها، خصو يشوفها هو كوم ايتون ان اوبجي. اول حاجه الى عقلتو كنديرو لا ديكلاراسيون دونك دي زوبجي جافا ولا دي زوبجي غرافيك. دونك في هاد الحاله عندي غير واحد اللي غادي نمانيبيوليه، اللي هو غادي يكون سو فورم ديال واحد ليماج فيو. ها هي. دونك نسميه اللي بغيت، نسميه ايماج مثلا. داكور.
ولا ليزون كدار او نيفو ديال لا ميثود اون كرييتي الا عقلتو. دونك مور لا ميثود سيت كونتنت فيو، كاد لا ميثود قلنا هي اللي كي بيرمي دو شارجي داك لاكتيفيتي. مثلا بمعنى هاد لاكتيفيتي هادي غادي تشارجي لك هاد اللاي اوت هادي. دونك سيت كونتنت فيو سيت اون ميثود كي بيرمي دو شارجي داك لاكتيفيتي اللي سيتادير داك لو فيشي داك اللاي اوت، ماشي داك لاكتيفيتي مي داك اللاي اوت سو داك لو فيشي اكس ام ال. دونك بمعنى هاد اكتيفيتي مين هي هادي، بمعنى دابا هادي غادي تشارجي لي هاد لاكتيفي هاد اللاي اوت اللي فيها هاد التكست فيو هذا وفيها هاد ليماج. داكور. نكرجعو للانترفاس ديالنا. دونك اول حاجه غادي نقولو هاد ليماج ديالي هادي اللي سميت دونك ايماج هي شنو فايند. دونك ديما لا ميثود هي فايند فيو باي اي دي ديال ريسورس بوين شنو بوين اي دي بوين باردون بوين ليدي ديالها اللي هو ليماج. داكور. دونك هنا كيما كتلاحظ دابا ريكوبيريت داك لوبجي ولا حولته ترجمته لواحد لوبجي جافا. دونك نرجعو للكور ديالنا. قلنا هنايا دابا اللي نقدر في اون انيماسيون قلنا نقدر نبدل هاد الخصائص هادو ياك. دونك كيفاش نبدلهم؟ هذه هي لا ميثود. دونك هاد لا كلاس اوبجيكت انيميتور بوين اوف فلوت. داكور. هنا كتعطي الفيو ديالك لوبجي غرافيك، هنا كتسمي لا بروبريتي، وهنا كتعطي لي فالور، ومن بعد كتعمل بوين ستارت. دونك الا ما حددتيش لا دوغي ديال لانيماسيون بار ديفو كتكون هي 300 ملي سكوند، مي الا بغيتي تبدلها كتزيدها بهاد لا ميثود سيت دوريشن. داكور. دونك ناخدو هاد ليكزومبل هذا مثلا. دونك الا قلت مثلا اوبجيكت انيميتور بوين اوف فلوت، دونك هنا كتعطي لوبجي ديالك. في الحاله ديالي غادي نعطي كي سميتو انا هنا سميتو ايماج. داكور. دونك الخاصيه هي الفا. دونك غادي يكون كيبان كلير، من بعد غادي يهود ل 0.1 بما غادي يولي ترونسبارون، وعاد غادي يولي كيبان مزيان في واحد المده اللي ديال 1500 ملي سكوند، وعاد غادي نعملو بوين ستارت. داكور. دونك نحاولو نابليكيو هذا مثلا. يلا. دونك غادي نجي لهنا شنو قلنا. دونك اوبجيكت انيميتور ها هو. وبوين لا ميثود هي شنو قلنا اوف فلوت. دونك هنا كتعطي الخاصي لوبجي ديالك اللي باغي تانيمي. في الحاله ديالي شنو هو ايماج فيرغول. غادي نبدل له شنو قلنا الخاصيه اللي هي الفا مثلا ياك. غادي تكون مثلا في واحد غادي يكون كيبان. هنا الالفا كل ما صغارت كل ما كيولي ترونسبارون. نمشي ندير 0.5 اف. الناس غادي تقدر تعطي بزاف د القيم. داكور. غير انا قلت له غادي نمشي من واحد ل 0.5 كنردو لواحد عاوتاني. فهمنا. تقدر تعطي بزاف د القيم 0. مثلا 7 يجي هو 0.9 0.8 0.7 0.6 وتهود انت مثلا. دونك قلنا بوين سيت دوريشن. دونك لا دوري نقولوا له مثلا 4000 ملي سكوند بوين شنو قلنا ستارت. داكور. دونك هنا دابا مع لو شارجمون الا بغيت تدخل مع لو شارجمون غادي يطلع لي هاد لانيماسيون. يلا نحاولوا نتيستيو دابا. هي كتبان هي ولات ترونسبارونت، هي رجعت كتبان كيف ما كانت. داكور. دونك هنا كيما شفنا الالفا نقدر نشوفوا الخصائص الاخرين. مثلا غادي نقول له ترانسلاسيون اكس مثلا. غادي نقول له غادي يكون في زيرو وكحزو مثلا ل100. داكور. ومن بعد ديه مثلا الناقص 100 مثلا، وعاد ردو زيرو مثلا. داكور. يلا نحاولو نتيستيو هذا عاود.
دونك كيما قلت لكم هنا الخصائص تقدر تعطي بزاف ماشي بالضرورة 3. يلا نشوفو دابا شنو غادي يوقع. شتو دونك كان هانت نعاودو كان 0 مشى ل100 رجع لناقص 200 ناقص 100 بلوتو ورجع ل0. هانت شوف مزيان دونك 0 100 ناقص 100 ورجع ل0 هنا. دونك كيما هضرنا على الاكس نقدروا نهضروا على الايكغيك. دونك الايكغيك مثلا ترانسلاسيون ايكغيك غادي نقولو 0 مثلا. دابا الا عملتلو 100 راه غادي يهود لتحت داكور. نقولو 200 مثلا ونرجع لناقص 300 وغادي يرجع ل0. دونك كي غادي يعمل دابا دونك 0 200. دونك قلنا الايكغيك بوزيتيف هو هذا الايكغيك نيجاتيف هو هذا. دونك 0 200 ناقص 300 غادي يرجع ل0. نشوفو دابا شنو غادي يوقع. هانتوما ها هو رجع الاخر وعاد رجع داكور. دونك هنايا شنو بقى لنا الخاصيه اللي ما جربناش سكيل ياك. دونك هي دونك سكيل اكس ولا ايكغيك كيف الا عملت ايكغيك غادي نجبدو بالطول الا عملت اكس غادي نجبدو بالعرض. غادي نقولو غادي يكون في ليطا انيسيال ديالو بمعنى 1 وغادي نكبرو ب10 هاد المرات ونردو مثلا ليطا انيسيال ديالو 1 مثلا بركات. دونك قدرت انا نعطي بزاف ديال لي فالور. دونك شنو غادي يعمل غادي يكون في 1 وغادي يكبر ب10 هاد المرات هكا في الطول وعاد يرجع لواحد. هانت حتى ونفس القضية إلا عملت سكيل إكس هانت دي دابا غادي تجبد بالعرض. هانتوما حتى داكور. دونك هاد القضية دونك هاد لا ميثود اوبجيكت انيميتور بوين اوف فلوت كتعطي لوبجي اللي غادي تانيمي مع البروبريتي مع لي فالور مع السيت دوريشن مع ستارت كتانيمي. الا بغيت تدخل كتبدل خاصية وحدة. دونك بارفوا في اون انيماسيون كتحتاج تكومبيني بزاف ديال الخصائص. دونك في هاد الحالة عندي جوج ديال الحالات اما هادوك الخصائص يتبدلوا او ميم طون بمعنى توغيذر داكور اولا يتبدلوا سيكونسيالمون بمعنى سيكونسيالي هنا. دونك شنو المعنى ديال توغيذر بمعنى او ميم طون غادي يتلعبوا هادوك كاملين غادي يبانوا لك كيتلعبوا او ميم طون. الا عملت سيكونسيالي بمعنى وحده مورا وحده داكور. دونك في هاد الحالة شنو كنعملوا كنكري واحد لوبجي اللي مسمي انيميتور سيت. دونك انا سميه اللي بغيت هذه السميه ديال لوبجي مي هذه السميه ديال لا كلاس. دونك لا كلاس هي انيميتور سيت لوبجي سميه اللي بغيتي كتانستونسيه بنيو داكور. هو كيعيط لا ميثود اما بلاي توغيذر واما بلاي سيكونسيال هنا داكور. وهنا بيان سور في الوسط كتعطيه لي زانيما لي بروبريتي اللي غادي تبدل ديما عاوتاني غادي نرجعوا لداك لوبجي لداك لا ميثود اوف فلوت ديال لا كلاس ستاتيك اللي مسميه اوبجيكت انيميتور لا ميثود ستاتيك بلوتو ديال لا كلاس اوبجيكت انيميتور داكور. دونك نحاولوا نتيستيو هادشي. دابا سيت ديوريشن و ستارت كتابليكي على هاد لوبجي هذا لي انستونسيين صافي. يلا دونك غادي نحاولوا دابا نلعبوا بزاف ديال لي زانيماسيون او ميم طون ماشي بزاف ديال لي زانيماسيون بزاف ديال الخصائص او ميم طون داكور. دونك انيميتور سيت نسميه اللي بغيت انيم مثلا شنو كيساوي نيو انيميتور سيت هاني انستونسيتو داكور. دابا هو هذاك انيم غادي يعيط لا ميثود قلنا شنو هي اما بلاي توغيذر واما بلاي سيكونسيالي داكور. نبداو بسيكونسيالي مثلا
بلاي سيكونسيالمون. داكور. دونك هنا في الوسط شنو كتعطيه شنو هما اللي غادي تلعبهم سيكونسيالمون. مثلا غادي نقول له غادي ندير له الترانسلاسيون سولون الاكس ياك، وعاد ندير له الترانسلاسيون سولون الايغريك مثلا، نديه هكا ونهبطو هكا مثلا. داكور. يلا دونك غادي نشوفو هادي. دونك يلا دونك اوبجيكت ديما. دونك اوبجيكت انيميتور بوان اوفلود، ونعطيولو هنايا لوبجي شنو قلنا اللي غادي انيمي هو هذا، هو ايماج. صافي. فيرغول غادي نقولو ترانسلاسيون الخاصية. دونك ترانسلاسيون اكس. دونك غادي يكون في زيرو ونديه ل100. داكور. ونردو لزيرو مثلا. موراها غادي نحركو سولون الايغريك مثلا. دونك هنايا فيرغول ماشي بوان فيرغول. عاوتاني نزيدو شي وحدة أخرى مثلا، نزيدو لا ترانسلاسيون سولون لاكس ديال لي زيغريك مثلا. ندير هنايا ايماج. داكور. دونك انا جوج ديال الحوايج اللي غادي نبدل، ونقدر نبدل حتى الالفا مثلا. نزيدو حتى الالفا. دونك غير هنا ديما الاخر الخاصية الاخرى ما كتزيدش موراها الفيرغول. داكور. دونك هانت سيكونسيالمون غادي تلعب هادي موراها هادي موراها هادي. دونك عاد غادي نعيطو لهاد لوبجي انيم، دابا هو اللي غادي تحددلو لا دوغي ديالو. دونك بوان سيت duration مثلا نقولوا له 4000. المهم هنايا نتوما عينكم ميزانكم على حسب لا دوغي، وعاد نعملو انيم بوان شنو قلنا بوان ستارت. دونك دابا الا جينا لهنا نقدر دابا هاد لو تريتمون نقدر نعمل واحد لو بوطون مثلا حتى نكليكي فيه غادي يوقع هادشي. انا درتو ديريكتومون في الاونكريت، بما غادي يوقع مع لو شارجمون ديال لاكتيفيتي. دونك شوفوا معايا مزيان. دونك غادي يبدا سولون لاكس دي زيكس، ها هو غادي يهود عاوتاني سولون لاكس ديال لي زيكريك هانتا. داكور. وعاد غادي تبدل الالفا ديالو، لاحظتو. دونك دابا مثلا هادشي الا بغيت نلعبو توغيذر يلسوفي نجي لهنا ونعمل بلاي توغيذر. غير هنا بلاي توغيذر مع الاكس والايغريك غادي يبان لك بحال الا مشى هكا. دونك بلاي توغيذر من الاحسن نبدلو مثلا الخصائص، نقول له سكال اكس باش يبان لي بحال الا كيتزوما. دونك سكال اكس. داكور. عاوتاني سكال ايغريك نقول له غادي يكون في الواحد ياك، وغادي يكبر مثلا نديرو 7 مثلا، ويرجع يصغر مثلا لجوج، ويرجع الكبار مثلا ل10 مثلا. دونك هنايا غادي نبدل حتى هادو يكونوا كيف باش يبان لي كيكبر ويصغر ويولي يكبر عاوتاني. هانتا حتى الالفا غادي يولي ترونسبار. هانت شتو لاحظتو. داكور. دونك هنا خليته في 10. فهمنا. الا بغيت يرجع ليطا انيسيال ديالو غادي نقول له مثلا رجع لواحد هنايا. هانت
نرجعو لليطا انيسيال ديالو.